اهلا بيكم، صباح الخير او مساء الخير على حسب الوقت اللي انتوا بتشوفوا فيه فيديو النهارده. يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض فيديو جديد. حط نيتك على اي شخص، حد انت عايز تتاكد من مشاعره، انت مش عارف مثلا مشاعره تجاهك. كراش بقى، حد هو مش بيعبر عن مشاعره وانت عندك مشاعر تجاهه، فانت عايز تعرف بيبادلك نفس الحب ولا لا. او مثلا حد انت معاه والعلاقه جديده وهو مش بيعبر لك عن مشاعر خالص. او مثلا كنتوا مع بعض في علاقه وحصل انفصال وانتوا مثلا حاليا اصدقاء او حاجه. المهم ان احنا نكون بنشوف مشاعر شخص صامت او مش بيعبر لك عن مشاعره. هيكون معانا 3 مجموعات. المجموعه الاولى الحجر الشفاف، والمجموعه التانية الحجر الاصفر، والمجموعه الثالثه الحجر الازرق. فيفضل ان انت تختار على حسب احساسك المجموعة اللي تشدك في ال3. اما لو محبتش الاختيارات او بتفضل الحروف، فيكون الاختيار على حسب حروف اسم الطرف الاخر. ودلوقتي هنبدأ. اهلا بيكم اصحاب المجموعة الاولى اللي اخترتوا الحجر الشفاف، او اللي اخترتوا على حسب الحروف، حروف اسم الطرف الاخر او الشخص اللي انتوا حطيتوا نيتكم عليه. نبدأ. اول حاجة الطاقة بتاعتك في العلاقة، طاقة الطرف الاخر، كمان طاقة او شكل العلاقة نفسها. نعرف هل الشخص ده بيبادلك نفس الحب، وكمان الطاقة بتاعته عموما في الحب عاملة ازاي، وكمان هل عنده نوايا او افكار ان هو يعترف بمشاعره. طيب، تمام، قراءتكم هنا واضحة. طيب، الابراج او الطاقات اللي موجودة هنا معانا، موجود معانا الطاقات النارية كتير، والطاقات الترابية، وبرج العقرب، وبرج الحوت. تمام. اول حاجة الطاقة بتاعتك انت في العلاقة، انت طالع هنا شخص في طاقة ترابية. يعني اكتر حاجة اللي هتكون بتركز عليها الفترة دي شغلك، مادياتك، استقرارك. انتوا كمان من الشخصيات المستقرة جدا، بتحبوا تكونوا عارفين انتوا رايحين فين. شخص ثابت مش متقلب. هتكون كمان من الناس المدبرة جدا لأمورك، بتحب ان انت تكون مظبط حياتك، تدي لكل حاجة وقتها. كمان الكارت ده بيقول لنا ان اكتر حاجة انت مركز عليها دلوقتي هي حياتك. لكن ممكن أصبحت مؤخرا متأثر بالعلاقة دي بنسبة كبيرة، لأن انت طالع كمان ان انت في طاقة الناين اوف سورد. فالطاقة دي بتعبر عن القلق، التفكير الكتير. انت ممكن تكون بتفكر بشكل كبير في الشخص ده، عندك قلق بشأن العلاقة. ممكن مثلا تكون محتار شوية، بتحس ان الشخص ده عنده شغف او مشاعر تجاهك، وشوية بتحس ان هو مش عنده نفس الشغف او نفس المشاعر دي. عشان كده النصيحة بتاعتك في الطاقة اللي انت فيها دلوقتي ان انت تكمل تركيز في الطاقة الحالية على حياتك، لان دلوقتي الشخص ده طالع الطاقة بتاعته في العلاقة ان ده حد هنا شايل مسؤولية، شايل عبء بنسبة كبيرة جدا جدا. كمان الشخص ده الطاقة بتاعته حاليا بتبين لنا ان هو غير متاح تماما، لان هو طالع في طاقة التين اوف سورد التين اوف رودز. حد شايل عبء واصل لأقصى مرحلة. ممكن يكون عبء او هم كبير جدا جدا في شغله، او شايل مسؤولية عيلة، شايل ضغط كبير. حد الطاقة بتاعته خلاص جابت زي اخرها، لكن بالرغم ان دي اخر مرحلة اعلى مرحلة، لكنها اخر مرحلة. فممكن في قابلية قدام الدنيا تكون احسن، وان هو يكون طاقته احسن. فانا عايزة اقول لكم ان كل حاجة في العلاقة دي متأثرة بالحالة النفسية او حالة الشخص ده، لان هو طالع في طاقة ان هو مش اكتف تماما، ان هو مش متاح تماما، ان هو حد عنده مشاكل، عنده هموم كبيرة. فلما يبدأ ان هو ينجح في حياته، او ان هو يتخلص من الهموم او من المسؤوليات دي، ساعتها هيبقى متاح اكتر ان هو يلتزم في علاقة، او ان هو يكون الشخص اللي انت عايزه، او يقدم اللي انت عايزه. الطاقة بقى او الشكل بتاع العلاقة دي هي علاقة فيها شغف عالي جدا. على فكرة الشخص ده عنده شغف عليك وانت كمان،
واللي باين في طاقة العلاقة ان هي ممكن تكون بدأت بسرعة جدا، وممكن كمان تكون بدأت بشغف عالي. بعد كده الدنيا ممكن تكون اتغيرت شوية وهي تحت بند الصداقة، او ممكن انت والشخص ده كنتوا مع بعض في علاقة قبل كده وحصل نهاية للعلاقة دي، وانتوا حاليا مثلا زي عند بعض على السوشيال ميديا بس ما فيش كلام في رومانسيات خالص، او انتوا مثلا العلاقة انتهت بس انتوا دلوقتي اصدقاء فما فيش اي تعبير عن المشاعر خالص. لكن اللي باين عموما ان دي كانت علاقة كانت بدايتها بشغف عالي جدا وحاجات زي كده كتير. هل الشخص ده بيحبك بيبادلك نفس المشاعر؟ الإجابة واضحة وصريحة، وبيحبك وجدا كمان. لكن الشخص ده هنا او العلاقة بشكل عام مش اللي هيحركها الحب، اللي هيحركها ان الشخص ده يفوق ويبدأ يعمل معاك مجهود في العلاقة. لان اللي باين هنا ان فعلا في مشاعر، حتى في رسالته ليك بيأكد لك، بيقول لك انا بخفي مشاعري الحقيقية. بيخفي مشاعره لان هو مثلا مش قادر دلوقتي على التزام، او بيخفي مشاعره بسبب زي ما قلت لكم انتوا ممكن كنتوا مع بعض في علاقة رومانسية ما قعدتش كتير مثلا وفشلت، فهو خايف من اعادة التجربة دي تاني، او ان انتوا مش اكتف دلوقتي مش متاحين، فعايز يحتفظ بيك في حياته. حتى لو اصدقاء على فكرة، الشخص ده مش عايز ان هو يخسر صداقتك عن طريق ان هو يعترف مثلا بمشاعره او يندفع في الفترة دي، وان هو يكون مش قد ده. لان اللي باين في مشاعر الشخص ده على الرغم ان هو بيحبك حب كبير جدا، الا ان اللي باين ان الشخص ده بيمر بأزمة صعبة، لان ده كارت الموت، كارت حد هنا بيمر باكتئاب بتوتر، كأن بينهي كل حاجة حرفيا في حياته وبيبدأ من جديد تماما. حد بنسبة كبيرة هيكون طالع من علاقة او عنده تجربة سيئة، مش شايفاه في علاقة خالص لو انت ده سؤالك، بس ده حد هيكون طالع من علاقة، فهيكون محتاج شوية وقت علشان يقدر ان هو يبدأ معاك، لكن فيها امل العلاقة دي وعنده مشاعر تجاهك وهو شخص كويس، بس هو تعبان جدا. ففي امل بعد كده ان هو لما يطلع من الطاقة اللي هو فيها دي ويستقر، ساعتها هيظهر مشاعره الحقيقية دي وهيبدأ معاك. لان ده من النوع اللي مش بيحب ان هو يبدأ علاقة وخلاص، لا انا هبدأ علاقة اكون ملتزم اكون قادر، لان حتى هنا عايز يبدأ بداية بس يكون باستقرار، يعبر عن مشاعره. لان اللي طالع هنا ان هو ممكن يكون في الوقت الحالي في خلال شهر مثلا ما انت بتتفرج على الفيديو او حاجة، هيكون شوية في طاقة ركود، كأنه حد بيخفي مشاعره الحقيقية ومتعمد ان هو يخفيها، وعقله اللي بيقوله كده. لكن بعد كده الدنيا ان شاء الله هتختلف، لان اللي طالع هنا حتى في الحاله بتاعته العاطفيه او في قلبه عموما ان ده حد عنده مخاوف بشكل كبير، وهو متعود على الكتمان، ان هو يكتم مشاعره يكتم اللي جواه ما يعبرش. فحد عنده مخاوف كتير جدا وكثير الانعزال. فاكتر من كارت يقولوا لنا ان الشخص ده في طاقه صعبه. لكن بعد كده في قابلية، وجدا كمان كارت الرومانس انجل بيقول لنا ده ان في قابلية جدا العلاقة دي تاخد فرصة تانية او تاخد فرصتها ان هي تبدأ وتشاركوا بعض هنا في كل حاجة. لكن خدوا بالكم من نقطة الشراكة، ان انت تكون بتعمل نفس الخطوات اللي هو بيعملها، مثلا ما تندفعش قوي وترجع بعد كده تزعل، او ما تتعشمش او تتخيل قوي. يعني انت محتاج تنتظر شوية، لان العلاقة دي هتمشي خطوات بالظبط. انتوا ممكن تكونوا محتاجين شوية وقت انتوا الاتنين، والعلاقة دي متأثرة بالعالم اللي حواليكم او بان الشخص ده مش صافي ذهنيا تماما، لكن هيبقى فيه فرصة، بس هو محتاج يفكر بإيجابية شوية في حياته العاطفية. ده اللي هيخلي فيه سعادة في حياتكم العاطفية مع بعض قدام. طيب هشوف لكم رسالة تانية أخيرة من الشخص ده. بيقولك ان هو عايزك اكتر بكتير مما انت تعرف، وبيقولك انا عايز اشارك حبي معاك. هو فعلا عايز كده جدا ان هو يشارك حبه ده، وان هو يقولك قد ايه هو محتاجك في حياته وان هو عايزك، بس انت ما تعرفش حاجة زي دي. وهو فعلا مش بيقولها، بيقولك انا بخفي المشاعر الحقيقية بتاعتي، وطلعت لنا صريحة ان هو بيحبك. تمام كده نكون خلصنا قراءتكم. ميرسي جدا ليكم، ونشوفكم قريب في فيديو جديد. اهلا بيكم اصحاب المجموعة التانية اللي اخترتوا الحجر الاصفر، او اللي اخترتوا على حسب الحروف، حروف اسم الشريك او الكراش بتاعك. هنبدأ اول حاجة بالطاقة بتاعتك في العلاقة، طاقة الطرف الاخر، طاقة العلاقة او الشكل بتاعها. هل الشخص ده بيبادلك نفس المشاعر؟ الطاقة بتاعته عموما هنا في الحب، وكمان عنده مثلا افكار لان هو يعترف بالمشاعر دي. الابراج او الطاقات اللي موجوده معانا، برج الحمل، القوس، العذراء، طالع معانا الطاقات الناريه والمائيه كتير هنا. شوف هل الشخص ده برضو عنده مشاعر هنا والشكل بتاع العلاقه.
تمام. خليني اشوف لك رسالة تانية من الشخص ده. هو فعلا الشخص ده عنده اعجاب هنا، وهقول لكم كل ده دلوقتي. ممكن يكون العلاقة دي فيها مشكلة في الثقة من ناحيتك، ممكن انت والطرف الاخر في مشكلة في الثقة هنا او الاحساس بالامان، تحديدا لو العلاقة دي مثلا لسه بتبدأ، يعني ما تطورتش قوي، ما خدتوش وقتكم مثلا مع بعض هنا كفاية. ممكن تكونوا مثلا لسه بتتعرفوا على بعض او حاجة. تمام. اول حاجة الطاقة بتاعتك انت طالع في طاقة الايت اوف رود. انت هتكون ممكن اكتر شغف، انت هنا عندك شغف عالي تجاه الشخص ده، حتى لو مش بتبينه قوي، بس انا شايفه في هنا طاقه من عندك. يعني سي مثلا انت بتعرف تفتح مواضيع، بتقعد تفتح مواضيع وتتكلم مع الشخص ده، تتواصل مثلا معاه كتير، تبعت له مسجات، يعني تحاول انت تفتح كلام، تحديدا لو انت عارف ان هو مش بيعرف مثلا يبادر، فانت تبدأ مثلا بالمبادرة او بالحاجة دي، او حتى بتتخاطر مع الشخص ده، متواصل معاه روحانيا، تجيب مثلا صور وتتكلم معاه. المهم ان اللي باين هنا ان في طاقة من ناحيتك، بس انت زعلان قوي. انت بتحبه جدا جدا على فكرة، انت بتحب الشخص ده. وعايزة اقول لكم حاجة مهمة، انت حبك انضج منه، لان انت طالع في طاقة الكينج اوف كابس، حد عنده مشاعر ولكن شخصية ناضجة، مش بتدي مشاعرها لأي حد، مش بتبدأ علاقة وخلاص، بيعرف امتى يقدم حب وامتى ان هو يكون بيدي الحب للشخص اللي يستاهله، امتى يفتح قلبه وامتى لأ. فانت شخصية هنا ناضجة وتقيلة، مش بتندفع، يعني حتى لو بتتكلم معاه فانت مثلا بتتكلم معاه عادي كأصدقاء او كده، مش بتبين مثلا المشاعر دي. وبنسبة كبيرة انت ممكن تكون اتجرحت قبل كده، ممكن تكون اتجرحت قبل كده في علاقة من الماضي، وانت متأثر بالجرح ده، عشان كده انت بتحاول ان انت تكون تقيل او متزن. والبعض منكم انت ممكن تكون اتجرحت من الشخص ده نفسه، كنتوا مثلا العلاقة بتبتدي او لاحظت مثلا الشخص ده لمح لك بعدين بعد او حاجة زي كده، فانت اتضايقت وبدأت بقى تبقى تقيل، او دي كانت مشكلة عندك في علاقة من الماضي، وهي اللي كانت السبب بقى ان انت خلاص تبدأ ان انت تتقل في الحب، ما تندفعش الكلام ده كله، لان انت تعرضت قبل كده لإحباط مثلا. فده اول حاجة. طيب طاقة بقى الطرف الاخر، هو طلع لنا في طاقة البيج اوف كابس. يعني لو نلاحظ انت طالع في كارت الكينج، انتوا هتكونوا اكبر منه ممكن سنا او اكتر نضج بكتير منه، مشاعرك متطورة عنه، الشخص ده بيحبك، معجب بيك، هو نقدر نقول ان هو اعجاب، لكن تحس ان الشخص ده طفولي شوية، طفولي شوية في مشاعره، العلاقات اللي بيخشها ممكن تكون ما كانتش بتطول قوي، مثلا تلاحظ ان هو شويه اكتف معاك، شويه تانيين لا، هو الشخص ده كانه معجب بيك بشكل كبير جدا جدا، كمان كانه منبهر بيك. شايفين ان هو هنا حاسس باعجاب او انجذاب شديد جدا ليك، ممكن انت دخلت حياته في وقت غير متوقع، او الشخص ده كل ما بيقرب منك اكتر كل ما بيكتشف صفات حلوه فيك، لان طالع هنا في طاقه حد زي منبهر او معجب، منجذب جدا، متابعك، الحاجات دي كلها. ممكن يكون العلاقة بينك وبين الشخص ده عرفتوا بعض عن طريق شغل او حاجة، ولو انت بتسأل الشخص ده في علاقة ولا لا، فهو لا، مش في علاقة، لان حتى اللي طالع في الحالة العاطفية او في حياته عموما ان هو حد سنجل، وهو من الناس اللي بتحب جدا جدا مساحتها وحريتها، حتى لو دخل علاقة فبيحب المساحة بتاعته، عنده حياة او عنده عالم خاص بيه، بالنسبة ليه شغل مهم جدا، بيحب ان هو ينعزل كتير، يقعد مع نفسه شوية، الحاجات دي كلها بيحبها. ممكن هو حد مستقل جدا لدرجة ان مثلا الناس اللي حواليه احيانا بتحس ان هي مش مؤثرة قوي يعني في حياته، ان هم لو بعدوا او كده مش هيأثروا. فعلشان تعرف تتعامل مع الشخص ده فعلا، لو انت حابب ان العلاقة دي تستمر او تبدأ، خليك متزن او تقيل كمان، مش مندفع خالص، لسببين. اول سبب ان زي ما قلت لكم الشخص ده بيحب جدا جدا يبقى عنده عالم خاص بيه، وبيحب جدا جدا حريته. السبب التاني بقى ان هو بيقولك هنا في رسالة، انا بمل بسهولة في العلاقات، فاوعوا تندفعوا على الشخص ده او تعودوه دايما على حاجة معينة، او على ان انت دايما مثلا معاه، ان انت دايما مثلا اكتف معاه، ان انت دايما بتعمل كل حاجة. ما تعودوش الشخص ده نهائي على اي حاجة، ان هو بيعترف لك ان هو بيزهق بسرعة، ان هو مثلا كأنه بيمل بسرعة، بيحب ان هو يقعد لوحده.
فهو منبهر بيك جدا كمان. فما تضيعوش الحالة دي، يعني بمعنى أصح لو عايز تعرف تتعامل ازاي مع الشخص ده خليك غامض شوية او ما تبينوش كل حاجة بمعنى أصح. انت ممكن تكون بتحس ان الشخص ده تقيل شوية في حبه او متردد مثلا يبدأ معاك العلاقة ولا لأ، هو حد بيحب يفكر. ما انصحكوش خالص ان انتوا اللي تبدأوا دلوقتي او ما تبدأوش، يعني في الوقت الحالي ما تبدأوش اصلا. لان الشخص ده ما بيحبش الاندفاع قوي على فكرة. خدوا بالكم من النقطة دي. على قد ما هو شخصية ناضجة جدا جدا في شغلها وناجح ممكن، لكن في الحب هتلاقيه الطاقة بتاعته طفولية شوية، ما عندوش خبرة قوي. ما يقعد يجري منك، يتباعد، يعمل الحاجات دي كلها، لان اللي طالع ان دي علاقة فيها شغف وفيها اعجاب، لكن انت اللي طالع هنا يمكن في طاقة حب حقيقي اكتر. تمام. لكن من ضمن مشاعر الشخص ده هو بيحس زي ما قلت لكم باعجاب وبيحس بسلام قوي. الشخص ده بيحبك هنا، بيحس بسلام قوي معاك، باستشفاء. لو هو عنده مشاكل من الماضي ممكن انت بتساعده على ان هو يكون احسن، او ان انت بتكون معاه مثلا وبتدعمه في فترات صعبة. بس الشخص ده هنا ممكن يكون عنده مخاوف مثلا، عشان كده متردد. هو بيحب الوقت اللي بيقضيه معاك حتى لو وقت قليل جدا، ده فعلا اللي باين هنا معانا. بيحب الوقت اللي بيقضيه حتى لو ما بتقضوش مع بعض وقت كتير. اللي اقدر اقوله لكم ان الشخص ده هيعمله، هيبقى بيقضي معاك وقت اكتر، هيديلك وقت اكتر، الشغف ده هيتطور، هيبقى عنده شغف عالي جدا جدا تجاهك، هيبقى بيشعر ان انت توأم روحه، وانت فعلا شكل الشخص ده توأم روحك. بس ممكن تكون العلاقة دي لسه ده مش وقتها، لان اللي طالع هنا ان الشخص ده في موضوع الاعتراف بالحب تحديدا مأجل شوية، لان هو عايز يعيد تفكيره وانت كمان تعيد تفكيرك. وفي هنا زي ما قلت لكم مشكلة في الثقة او في الثقة في مستقبل العلاقة، فهو بيشوف ان ده مش وقت مناسب. لكن زي ما قلت لكم اعملوا كل اللي انا قلت لكم عليه ده، لان طالعه جدا في الطاقه بتاعته بوضوح ان ما تندفعوش نهائي على الشخص ده. خليكم عندكم التقل ده والكل والحاجات دي، وساعتها الشخص ده نفسه اللي هيبقى عايز يبدا اصلا بدايه جديده معاكم. خصوصا ان اللي باين ان شكل العلاقه ما فيهاش عاطفه قوي، او مش بتظهروا الحب او المشاعر دي. يعني علاقه هيكون فيها جد، او بتتعاملوا مع بعض مثلا بجد، شغل مثلا، بس على قد العلاقة اللي انتوا فيها. ففي جدية هنا جدا، مفيش عاطفة قوي. تمام. يعني حتى هو بيقولك انا بحلم بحياة معاك، الشخص ده فعلا عايز يقضي معاك وقت حلو، يبقى فيه شغف، اوكي، يبقى فيه الحاجات دي كلها. حاسة حد يعني ممكن يكون الالتزام بالنسبة له صعب. انا بقول لكم الحاجات دي عشان تشوفوا موضوع متناسب معاكم ولا لا. او بيقولك اكبر ندم او اكبر حاجة وحشة انا عملتها ان انا سبتك تمشي، او زهقتك مثلا، او خليتك تتقل او تتضايق. وبيقولك ان هو بيشعر بخسارتك في حياته. هو الشخص ده مش عايز ان هو يخسرك او ان انت ما تكونش في حياته. فكده نكون خلصنا قراءتكم. وزي ما قلت لكم اعملوا ده، لان الشخص ده انت حتى ممكن تكون بتلاحظ ان انت مثلا لو اندفعت تحس ان هو بيجري، لو قعدت كده مع نفسك شوية تحس ان هو بيبقى عنده شغف قوي. خدوا بالكم من النقطة دي. فكده نكون خلصنا قراءتكم، ونشوفكم ان شاء الله قريب في فيديو جديد. اهلا بيكم اصحاب المجموعة الثالثة، اللي اخترتوا الحجر الازرق او اللي اخترتوا على حسب الحروف، حروف اسم الكراش او الطرف الاخر. نبدأ نشوف طاقتك في العلاقة، كمان طاقة الطرف الاخر، الطاقة او الشكل بتاع العلاقة دي. هل بيبادلك نفس المشاعر والحالة بتاعته هنا في الحب او في العاطفة؟ وكمان هل الشخص ده يعترف بمشاعره، يبادلك نفس الحب؟ وكمان نعرف عن العلاقة. تمام. الأبراج أو الطاقات اللي موجودة معانا، موجود معانا الطاقات الترابية والهوائية والمائية وبرج الحوت والأسد.
طيب اول حاجة الطاقة بتاعتك انت طالع في طاقة ال8 of Swords. كتير قوي انا حاسة طاقة منفصلين جدا جدا يعني بجد. طيب خليني اخد كارت انت ليك من الرومانس انجل وللطرف الاخر كمان للعلاقة، وايه اللي ممكن يكون مؤثر مثلا سلبيا، ايه اللي الشخص ده عايز ان هو مثلا يعمله. طيب اول حاجة الطاقة بتاعتك انتوا هنا هتكونوا حاسين ان انتوا متأيدين، ان انتوا مخنوقين، ان انت هتكون هنا عندك تعلق زايد على فكرة بالشخص ده. يعني كتير منكم منفصلين بس انتوا مخلين العلاقة دلوقتي كصداقة، او انت مثلا منفصل عن الشخص ده وانت ممكن تكون محتار في مشاعره، هل اصلا هو بيحبك ولا لا. المهم ان انا حاسة ان الموضوع اعمق بكتير من ان هو يكون كراش مثلا، وانت متأثر قوي قوي بوجود الشخص ده، لان انت طالع هنا ان انت متضايق، حاسس بخنقة، بان انت متعلق هنا جدا، انت زعلان قوي قوي، انت متعلق بيه جدا جدا كمان. وبنسبة كبيرة ممكن يكون في حاجة تالتة واقفة بينكم، ممكن يكون شغل، ممكن يكون حد من العيلة مثلا متدخل في العلاقة دي، عائق معين بيمثل هنا طرف تالت. أصحاب المجموعة دي انتوا هتكونوا مهتمين هنا بأطفال، أو هنا انت هتكون حد دلوقتي بتحاول انت تبقى اكتف في حياتك، ان انت تبدأ مثلا بداية جديدة، بس انت هنا عندك شعور بالزعل، ان انت واقف في نص الطريق مش عارف تعمل ايه. عشان كده بقول لكم دي هتكون علاقة منفصلين بس انتوا مع بعض مثلا كأصدقاء، او كان في زواج وحصل مثلا تباعد وممكن يكون في اطفال. ده اللي باين هنا معانا. عشان كده انا حاساك هنا ان انت زعلان جدا، وان الموضوع اعمق بكتير، او انت زعلان جدا على الوضع اللي انتوا ممكن تكونوا وصلتوا له، او ان العلاقة في الاول زمان كانت احسن من كده. عشان كده انت زعلان جدا. اللي باين بقى في طاقة الطرف الاخر ان هو حد بيحاول ان هو يتزن. مش عارفة ليه حاسة ان ممكن يكون في طرف تالت في العلاقة دي. العلاقة دي فيها حاجة ثلاثية، حد فيكم مثلا عنده زواج بس الزواج ده فيه مشاكل. ممكن يكون مثلا في طرف تالت بس بذكريات سيئة من الماضي، يعني الشخص ده مثلا كان عنده ماضي سلبي. بس انا شايفاه فعلا ان بنسبة ممكن يكون فينا طرف تالت في العلاقة بينك وبينه، وده اللي هيكون هنا مضايقك ومأثر عليك وعامل مشكلة. يا اما الطرف التالت ده هيكون شغل. المهم ان ده حد بيحاول ان هو يتزن، ان هو يكون متوازن في مشاعره وفي كل شيء. لان اللي باين ان الشخص انت ممكن تكون بتحس ان هو حاطط حدود، في تباعد هنا. بس بنسبة كبيرة لو دي علاقة ثلاثية، الشخص ده مثلا عنده طرف تالت او انت، هتكون محتاج تفكر تاني. خدوا بالكم. اللي باين معانا هنا في طاقة العلاقة ان اغلب تفكيركم في العلاقة دي بالعقل، وان العلاقة دي في ظلم، يا اما في ظروف معينة ممكن تكون ظلماكم مخليكم مش عارفين ان انتوا تكونوا مع بعض، او حد فيكم ظلم الاخر. المهم ان ده اللي باين هنا. حتى اللي باين هنا في مشاعر الشخص ده وحد زعلان ومحبط، هو مش حاسة ان تركيزه دلوقتي قوي على الحب، وعنده مشاعر تجاهك بس هو محبط جدا، كأنه حد في مفترق طرق. الشخص ده يكون بيعمل اختيار. عشان كده بقول لكم بنسبة كبيرة ممكن يكون في علاقة ثلاثية، فده حد محبط بيحبك، ممكن يكون حبك حتى لو غصب عنه، او سوري يعني مش غصب عنه، بس اللي هو ممكن يكون في نواياه في البداية ما كانتش ان مشاعره تتطور، بس بعد كده بدأ ان هو يحبك، فهو اصبح دلوقتي بقى بيحاول يفكر بعقله، لان ممكن تكون وصلتوا لطريق صعب مفترق طرق، فهو محتاج يحدد. ممكن تكون العلاقة دي علاقة سوشيال ميديا. اللي باين هنا ان الشخص ده عنده حب، بس حب بزعل، حب بسبب ان هو حاسس ان في مخاوف، وكأنه بينادي هنا عليك او كده، بس هو زعلان زي ما قلت لكم، عنده مخاوف. ممكن يكون العلاقة دي فيها اختلافات، فيها تباعد، مسافات هنا في طرف ثالث، علاقة سوشيال ميديا، فهو زعلان جدا جدا كمان. عشان كده في موضوع الاعتراف بمشاعره، الشخص ده مسيطر هنا جدا على مشاعره. بصوا حتى المسج دي بتقولك ان العلامات هي اللي هتبين لك جدا، بالذات الفترة اللي جاية، الشخص ده بيحبك ولا لأ،
وهنا في المستقبل القريب هيبان لك علامات، والمسج دي بتقولك تأمل الموقف هيساعدك تلاقي إجابات، وهو كمان محتاج يهدى ويتأمل الموقف لأن هو حاسس إن هو في مفترق طرق. حتى هنا بيقولك أنا محتاج إن أنت تسيبني لفترة أمشي أو أقعد لوحدي شوية عشان أتمكن من إن أنا أكون أحسن أو إن أنا أنمو، أو إن هو ممكن يكون بيبني نفسه دلوقتي. حتى بيقولك في رسايله أنا عايزة أصلح لأن الدنيا مش تمام دلوقتي، وبيقولك أنا فهمتك دلوقتي بشكل أحسن، ممكن كان زمان في سوء تفاهم أو العلاقة بينك وبين الشخص ده ما اتبنتش صح وانتوا اتعذبتوا بسبب الموضوع ده انتوا الاتنين. بيقولك أنا مشتاق لسماع صوتك، ممكن تكونوا مش بتتكلموا أو كلام على القد قوي. حتى هنا المسج بتاعتك في كروت الرومانس انجل بيقولك ابدأ اعمل خطوات لما تحس ان الحب كبير جدا او الحب اكبر من كل حاجة، او تتأكد مثلا من مشاعر الطرف الاخر وتعملوا انتوا الاتنين نفس المجهود. والرسالة بتاعته في الرومانس انجل بتقوله ان حياته العاطفية هتكون احسن لو حل مشاكل اسرية عنده، يا اما كان عنده زواج في الماضي مثلا فيه مشكلة، او زواج في الفترة الحالية فيه مشكلة، اسرته مثلا او اسرته اللي هي عيلته في مشكلة عائلية مثلا عنده بيحلها، او مشكلة من الماضي. المهم ان ده حد عنده حاجات معقدة الفترة دي. حتى هنا كارت الرومانس انجل بيقول لنا ان العلاقة دي هتكون متأثرة ممكن بان حد متردد شوية، بيقرب شوية بيبعد، انتوا الاتنين محتاجين تحددوا انتوا عايزين ايه. حتى انت ممكن تكون مش محدد انت عايز ايه، لكن الشخص ده انت بتحس ان هو مناسب ليك وهو كمان، بس في مشاكل هنا او ظروف معينة ظلماكم. حتى هنا طالع ان ممكن يكون الانجذاب دلوقتي قليل، مفيش شغف قوي، في ملل هنا، بتحسوا ان الحب غير متبادل، بس في قابلية ان الشخص ده يعود لحياتك لو انتوا مش مع بعض دلوقتي. ده اللي باين. بيقولك انا خايف ترفضني، هو خايف فعلا يعبر لك عن مشاعره فانت ترفضه. انتوا الاتنين مش واثقين في مشاعركم تجاه بعض على فكرة. بيقولك انا بتساءل انت بتشعر بايه، هو فعلا مش متأكد من مشاعرك لكن هو بيكون بيحس بالسعادة معاك. مش عارفة ليه في حاجات هنا معقدة، يعني انا حاساك ان انت مش في احسن حالاتك ولا هو. خلينا نشوف كده، يعني هل في امل مثلا ان الدنيا تكون احسن او الكلام ده. بنسبة كبيرة ممكن تلاقوا حل، ممكن تكون انت جاهز، وفي حاجات كتير هتبقى في ايدك قدام، انت بقى اللي تختار، بس محتاجين شوية وقت. وفي حل سلمي هنا، حاجة تكون بترضيك وترضيه، تعرفوا تتفاهموا، لان ممكن يكون في اختلافات شخصيات كمان، بس هيبقى في تواصل بوضوح. الشخص ده ممكن هيتواصل معاك، تفهموا بعض اكتر. في حاجة ليها علاقة بالماديات، فلما مشاكل مادية معينة تتحل ممكن الدنيا تكون احسن. هاخد كارت كمان من الرومانس انجل للعلاقة دي. هو يا اما في طرف تالت محتاج يخرج، ده بقى الاساسي، طرف تالت محتاج يخرج او ذكريات طرف تالت محتاجة تخرج والشخص ده يبقى احسن وينمو فعلا زي ما قالك او يحل مشاكله ويكون معاك. وساعتها بقى هيبقى في فعلا بقى حوار من القلب، هيحصل اعتراف، هتقولوا مشاعركم، بس زي ما قلت لكم طرف تالت يخرج او ذكريات طرف تالت، او لو انت وهو كنتوا منفصلين وحصل جروح ومشاكل وحاجات زي كده محتاجين تحلوا المشكلة او اللي حصل بينكم وبين بعض ده. لكن في مشاعر هنا وقوية جدا كمان. كده نكون خلصنا قراءتكم ونشوفكم قريب في فيديو جديد.